السلام عليكم، شكرا شخصكم بيك الشيطاني. واليوم هذا فيديو سويت الشخصيات اللي اقترحتوها في لحظة الجزء الثاني. فقبل لا نبدأ الفيديو سووا اللايك والسبسكرايب والكومنت. طبعا حكمل بندي يعني ما يصير معروفة نقول ليه عماليني لا اكله الاخضر ليه بني مو عجوز شيخ ايش ده. اوكي سويته كأنه بزون راح نعدد بيه. اوف فكره لمن لازم يعني اعدل وكذا وهيك. هيك بلاي زي كده وكملنا بقى. اوف نسيت شوف نسيت اني سولف اوكي وكملنا بندي. وهسه نجي على مونيكا من دوكي. طبعا اعرف دوكي هيك تصير عندها لعبة مال مدرسة وذبح ما ادري، لعبة جريمة بس على الكمبيوتر. فما انصح احد ينزلها على الكمبيوتر اذا عندكم، لان جريمة تعلم الجهال. شيخ فنجيب مونيكا بندي بولدي احفظالك هيك البرنسبل وميتايتون هسه مونيكا ما احتاج اكتبها بالجوجل. صحيح كتبتها بالجوجل بس هاي لأن نسيت شكل شعرها. لا مونيكا مو هيك شعر عندها. هيك هذا اللي احكي عليه. لحظة شيخ هيك ايش بيه. راح نختار هذا. ليش مونيكا صايرة زعطوطة اليوم؟ صار شكلها زعطوطي زعطوطي. محتاج شي أفضل. what the fuck. أقصد اف. اعتقد هيجي فيونكة مونيكا بيضة عيون. هيك هاي شكل مونيكا وعيونها خضر الكل يعرف. هذا ناسبها. سوى عيونها الخضرة الجميلة تان هذا هسه بوبيلز. لازم بوبيلز اسويها. راح نبدل لا ماي باد هيك نختار هذا. استغفر الله عندها بوبيلز او لا. هيك هنختار لها حليب. طبعا لا تعال منا هيك. هيك وخلها عدل العيون احس انه حلوة شوية. لا نوب نيفر
never never not again. هخليك استغفر الله. أعوذ بالله أعوذ بالله أصفى منك. راح نطير طبعا ليش لا. راح نختار جوزي وجوشي. دومها صعبة بس سهلة بقاتشا لايف. سأختار البانس نسيته. اوكي كتبت البانس وأعوذ بالله فيش صرتي شريرة. يلا خلنا نرجع بس. اوكي رجع البانس. لا قصدي لا يا شيخ طيب خط ولد ما نبي البانت الاندروير عندك ما تلبس ابو البزون. لا اوف استغفر الله. السكيرت خلنا نختار السكيرت. لاحظتوني مختارة ازرق. اعرف ملكة عندها سكيرت ازرق. بنت تلبس قصير. بنت لا نو سينات نفس الشي بس كأن هيك على أساس هو. لا يا شيخ نختار هذا هيجي هيجي ازعاج اختار لها واحد. اوكي استسلم نختار لها. طبعا ما اعرف شكل الشوز لان كلهم مطلعين جسمها ما مطلعين الشوز. شلون راح نتأكد ان راح اخلي هيك معليه. غسل أدار كير أدار اوكي نحتاج احمر شيخ. لا اختار لي واحد وارجع. اوكي اختار لي يتشيلو بلاي شبيه شنو. اوكي بنت خبطتيني شلون حسويك. اوكي خلاص راح تكتيج او لا معفن. خلاص خلي هيك خبلتني. اسوي جسمك لا سويها كبير مو قسمي. لا هيك اوكي كملتهم مملانة. وندي طالع كبير. لا خلي هيك قزومي هيات هيك. في متابعين يقولون عمره 18 بس قزومي شكله قزم. العين اوكي فكملناهم وراح نروح الاستديو نخليهم كلهم. ليش بودي وبندي نفس الحجم؟ خلينا نكبر بودي سهولة. انا كزومي استغفر الله. اليوم أضربكم بالمسطرة إذا ما تحلون صحيح. غبية. اوكي خلاص. لا نسيت
الزق خليه هيج. اوكي سويناهم وبس. هاي نهاية الفيديو. لا تنسوا اللايك والسبسكرايب والكومنت وباي. بالله.